اطبخ مع ديدو. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله جبت لكم une petite recette سهلة اللي هي les cigares ب la crème chantilly. Voilà، وكيما نقولوا يجوا شابين présentables، وشنو ما يقعدوش كيما يقولوا pas plus de 3 jours في frigidaire parce que فيهم la crème chantilly. Bon، عندي les ingrédients اللي هما، نبدا لكم في la crème chantilly باش نحيها. Bon، هذه الشوكولا باش ندير les petites décorations ب la poche à douille ماشي دوكا. عندي noix de coco، عندي كيلا شانتيي، وعندي كيلا حليب. Bien sûr دوك نعاود ندخلو الفريجيدير باش يكون vraiment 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 بارد، حتى الا حبيتو شوية glacé. Voilà، قبل ما نديرو في الفريجيدير ندير فيه هاد noix de coco شويه، تحبوا زعما زوج مغارف، ثلاثه، كل واحد كل وحده وشحال تحب البنه تاع noix de coco. نديروها في الحليب ونديرو à petit feu فوق النار قد اللي يغلي شوية برك باش تنطلق هذيك البنه تاع noix de coco فيه. ومن بعد تحبوا تصفوه، تحبوا ديروه هكاك، باش من بعد كي نديرو في فريجيدير يبرد مليح مليح، هو اللي نطلع به la chantilly وتكون عندنا une chantilly ب le goût تاع la noix de coco. Voilà، كيما قلت لكم تحبوا تخلوا ال noix de coco، تحبوا تصفوا الحليب. وعندي la vanille، عندي المزهر باش نلم به la pâte اللي هي c'est une pâte magique، درت لكم خطره un gâteau بها اللي هي la feuille تاع la fougère. عندي كيلا زيت، كيلا حليب، وكيلا سمن، فرينه، رشه ملح، ولا la vanille، ونلم بالمزهر. Voilà، بصح حبيت نقول لكم باللي هاد الكيلات يديروا لكم vraiment une quantité. الا حبيتوا شوية تقدروا بالفنجان تخرج لكم une quantité تاع قهوة تاع عشية ولا. Bon، دركا نخلطوا les ingrédients تاوعنا normal، ما فيهمش حاجة كيما نقولوا صعيبة. Voilà voilà، عندي السمن تاعي، عندي الزيت، وعندي الحليب. Voilà، خلطهم فرشيطه ولا بغرفه كيما تحبوا. Voilà، عندي une cuillère تاع la vanille، وهذا اللي بقى نديروه في la chantilly تاعنا. Voilà، وعندي قرصة تاع ملح. Voilà، وعندي الفرينة تاعي، نبدا نلم، ندير ونلم ونشوف. Voilà، باش تجينا une pâte، هذه c'est une pâte magique، ما كاش اللي ما يعرفهاش. تقدروا ديروا بها العرايش، كعكعات، تشاراك، كيما تحبوا. Voilà، alors هاي ديك la pâte تاعنا لميناها. Voilà، شوفوا هاي ديك تجي كيما تاع العرايش، كاين même اللي يدير بها العرايش. Voilà، ودوك انايا شوفوا نقول لكم كيما يقولوا، نقول لكم الصح، انايا عندي انا هكا ما نديرلهاش المزهر. Voilà، واللي تحب باش ما تعذبهاش كيما نقولوا كي ديرها في les moules ولا دير لها قطرة ولا زوج تاع مزهر. Voilà، بصح الا حبيتو تخلوها هكاك خلوها. شوفوا انا حليت la pâte، شوفوا هاي ليك مرقيقه ما خشينه، bon ماشي خشينه خشينه. هام ليك عندي هادو تاع les cigares تاوعي هامين يتباعوا. Voilà، ندير un tour et demi. Voilà، نديرو un tour et demi. Voilà، ندوروها نديرو un tour et demi. Bien sûr سعفوها parce que راهي طرية vraiment. Voilà، un tour et demi، on va ajuster هكا هادو هاد la fermeture كيما يقولوا وين يتلاقاو، ديروها شوية هكا une petite pression بيديكم، وما تخلوش هذا منا ي dépasser bien sûr، باش من بعد كي تحبوا تنحوه ما يهبلكمش. Voilà، هادو دوك نديرو هكا نطيبوهم كاع كيما نقولوا une couleur dorée. كي نجبدوهم ان شاء الله نكونوا موجدين ان شاء الله la crème chantilly تاعنا au goût de la noix de coco والشوكولا تاعنا باش نزوقوها من الفوق و les amandes. Alors هام ليك les gâteaux تاعنا راهم واجدين. Voilà، شوفوا شحال جاو شابين dorés. Voilà. ديروهم bien dorés باش كي تاكلوهم يكونوا croustillants. مع اللي حنديروا لهم la chantilly ماذا بينا ما يطراوش. Voilà، دوك نوري لكم كيفاش حبيت انا نديرهم. عمروا la chantilly تاعكم. Bon، انا عطيتكم الفكرة تاع la chantilly تسمى باش تجيكم حاجة خفيفه. الا حبيتوا الحاجة اللي تقعد ديروا لها، تقدروا ديروا كيما نقولوا مكسرات مع Nestlé مع كريم تاع الشوكولا تاع Caprice كيما اللي درت، ديروا واش تحبوا. انا عطيتكم الفكره، كل يوم نقول لكم نعطيكم فكرة والحاجة اخرى تبقى لكم. Voilà، شوية les amandes effilées. Voilà، ندير لهم الشوكولا من فوق. Voilà، ب la poche à douille، bien sûr la poche à douille. Bon، الشوكولا راهي جامدة، لازم نمشوها شوية. Voilà، voilà، هامليك. وكي تنشف الشوكولا تاعنا من الفوق نديرو هكا رشه خفيفة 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 تاع sucre glace، يكون فيه شوية la vanille كيما قلت لكم. Voilà، وهادو هما les gâteaux تاعنا، شابين خفاف ظراف، très très bons. هاوليك الكاطو تاعنا راه وجد، حاجة خفيفة ظريفة، vraiment سهلة سهلة سهله. تقدروا في ساعة تكون بردت وحطيتوها. Voilà، لازم كيما نقولوا توجدوا les étapes تاعكم برك. Voilà، هاي ليك حاجة طرية. دوك نوري لكم، شوفوا نقسم وحده قدامكم، شوفوا. Voilà، شوفوا هاد الداخل معمره la crème. كيما قلت لكم نتوما la farce تحبوا تبدلوا ديروا واش تحبوا، انا عطيتكم حاجة تاع خفيفة، تقدروا تقولوها un genre de pâtisserie puisque فيه la chantilly. Voilà، ان شاء الله نتمنى تكون عجبتكم هاد la recette. مازال ان شاء الله نزيد ندير لكم d'autres recettes ب la pâte magique. صافي، نقدر نقول لكم بلي كي تخرجوا ديروا la pâte magique وتخرجوا تجيكم une grande quantité، تقدروا تدخلوها في الفريجيدير حتى ل 5 jours bien كيما نقولوا مغطيه papier film. ومازال نزيد نعطيكم ثاني d'autres recettes اللي يديروا بهم ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو، هاد la vidéo. اللي عجبو ان شاء الله يشترك، يضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يلحقوا غير جديد. ما تنساوش تدعموني في la page تاعي ديدو gâteaux sur commande، ديروا les j'aime، pourquoi pas commentaire. الى الملتقى ان شاء الله في d'autres recettes ان شاء الله revisitées à ma façon. سلام.